طريق سومد اللي عدت ده. الله يا ثروت عني على البحر وجمالي العظيم. لما عيب لك نزلني فين الراوي عند سيدي بيتش يا ابو الراوي. خلاص هسيبه هم خليه يمشي يعملوا لي. ها سندباد؟ اه انسى. خليه يمشي. لا خلصنا الصبر كله خلاص ما فيش حلول. وصلت الإهانة للدين وللرسول. خد سوا سوا. خلاص كده. خلاص. احنا وش سوا وش. الله عليك كيف. بيتنا فوخة كيف. خلاص احنا عسكريين.